الرئيس ميشيل عون لا ملل ولا كلل ولا تراجع وصمود حتى آخر نفس. إحدى المناسبات بتكون تقيلة على وليد جنبلاط. أبواب الشويفات مشرعة على كتير من الاحتمالات.